السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعرفوا ان قناتنا دي قناة تفسير الاحلام مع حنان الجندي. اي حد عنده رؤية يعرف ان احنا احيانا بنطلع نفسر في البث المباشر، فياريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس للكل عشان اول ما نطلع لايف نفسر احلامكم يجيلكوا اشعار بهذا اللايف. هنتكلم النهاردة عن رؤية قنديل البحر. قنديل البحر هو كده عبارة عن مادة هلامية من مواد شديدة اللزوجة. تلاقيه كده ألوانه شفافة وليه ألوان عديدة، تمام. فده يعني هو من صفاته في الحياة، لو حد مسكه بيعمل له حساسية في الجلد. فده معناها بقى ايه في المنام؟ يدل للرائي على التوبة من أمر. فإن انت تشوف قنديل البحر مش مستحب، لان اللي يشوف ان هو مسك قنديل البحر معناها ان انت شخص كثير المعاصي، ومعناها ان انت هتصاب يعني مشاكل مع اهلك، لان بيسبب حكة في الجلد. فده معناها ان انت هتصاب بمشاكل مع الاقارب والاهل القريبين منك، بقى مراتك، اهلك، كده ناس قريبين، اصحابك، تمام. فيدل كمان على تخطي الصعاب للرائي والمحن، واحيانا يدلل على وفرة المال على حسب سياق الرؤية. ان انت تشوف ان انت ما لمستوش ما مسكتوش بس شفته جوه البحر كده، معناها فلوس جايه لك. خلي بالك، حلوه مش وحشه. لكن الحامل لو هي شافت قنديل البحر معناها صعوبه في الحمل، وفتره الحمل يعني هتبقى تعبانه كتير، يعني مش حلو للحامل، ومعناها خوف الحامل، يعني معناها خايفه زياده عن اللزوم. لان هي برضو بتحس بتعب واسقام في فتره الحمل. اللي تشوف قنديل البحر ده للحامل مش مستحب. اللي يشوف ان هو يطارد قنديل البحر، انا بعلي صوتي اهو عشان بيقعدوا يقولوا لي يا حنان انت صوتك واطي، والله حتى بصوا اهو كل شويه تقول لي الصوت واطي، طب اعمل ايه؟ اهو بصوا، تمام. فده معناه دلت الرؤيه ان هو اللي يشوف ان هو بيطارد قنديل البحر، يعني جوه الميه ان انت بتطارده، معناها ان انت بص ده مكانه عدو ليك، ودي المكان بتاعه البحر، فانت مش هتقدر تسيطر عليه لان انت في ارضه. فاهمين؟ يعني ايه؟ زي ايه اللي بيلعبوا كده كوره، لما يكون في ارضه بيحس بقى ايه ان انا يعني عنده ثقه بنفسه اكتر، ويقول لك ايه دي ارضي بتلعب معايا. فانت لما تكون بتهاجمه او بتطرده في البحر معناها ان انت هتحصل على رزق لو انت اخدته، بس بعد صعوبة وبعد تعب، لان احنا قلنا ده دليل المشاكل والتعب، لان بيسبب الحكة كمان. معناها ان انت هتحصل على اموال من حد قريب منك بعد تعب وعناء ومشاكل مش حلو قوي. لان القنديل ده يعني سيء جدا في الرؤية، معناها مصايب تحدث للرائي. يعني وكمان يقول لك ايه ان انت يعني اللي يشوف ان هو بيجري وراه او كده، ده معناه يعني ان انت هيبرئك الله من تهمه الناس قالت عليك حاجه وصمتك بيها، يعني فلان ده كذا وهو ما فيهوش الصفه دي، بس هو يعني ربنا هيبرئك من امر في حاجه تهمه نسبت اليك. فهي مش مستحبه قوي يعني قنديل البحر. لكن السمك بقى والكابوريا والجمبري والحاجات الجميله ديت لها تأويلات تانية وحاجات حلوه وارزاق وحاجات حلوه. لكن قنديل البحر ده لان محدش بياكله، محدش بيستفيد منه غير شكله كده والوانه المبهجه، بس لو جينا جنبه ولمسناه هيأذينا وهيضرنا. فده كان تأويل رؤيه قنديل البحر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.